شغلنا يوم تركيب جرميت معدني من غرفة 6 متر ونص في 4 متر و40 مع جدران اسمنت بورد. طبعا الشغل هنا هيبقى تيوبات 8 في 8 2 ملي، كمبر 12 حرف اتش، وتيوبات 8 في 4 من الاسمنت بورد. طبعا أول شيء طبعا قصينا بلاط وثبتنا فرنشة في الخرسانة ووقفنا وقفات 3 متر 25، وثبتنا تيوب من فوق مع سقف الخرسانة القديم، وبدأنا في تركيب العجال 8 في 8. طبعا هنا هيبقى باب إزاز، وهنا هيبقى في الخارجي ده هيبقى حمام كرامة الله. ودي أيضا غرفة 4 متر و40 ب6 متر. طبعا الشغل هنا هيبقى ضلعين، وهنا هتبقى المساحة 2 في 4 متر. هنا الجدار الخارجي هيبقى سندوتش بانل. كده الحمد لله انتهينا من تنزيل الكاميرات، كاميرا 12 حرف اتش، والآن بيتم فرش تيوبات رين 60. طبعا الجدران دي هتركب اسمنت بورد، والواجهة هذه زجاج. طبعا هنا كسرنا علشان يبقى الأبلكاش يجي مع مستوى الجدار، تمام. وبعد كده نعزل من فوق الأبلكاش الطرف الخارجي. طبعا هنا هنقص في الجدار وندخل الأبلكاش والعازل ونسكر عليه، وبعدين نعزل على الجدار مرة تانية. وهنا ركبنا ديكور ومجرى مية راكب في داخل الديكور، بحيث انه ياخد المية وينزلها في ماسورة على جنب المنور هتروح على الصرف. وكده انتهينا من أعمال الحديد بالنسبة للغرفة التانية وتركيب مجرى المية. طبعا مجرى المية هنا خارجي، علقناه على مبسط وهنربطه بالشبكة الحديد اللي فوق، ووصلناه على الماسورة بماسورة حديد. طبعا ناقصين في الجدار 3 سنتي عشان يدخل الأبلكاش والعزل، ونقفل عليه بالأسمنت. وطبعا كنا مكسرين لحمنا في الأسياخ الحديد بتاع الطبان، وقفلنا عليها أسمنت مرة تانية. وهنا انتهينا من تنزيل الكاميرات من الغرفة الأخيرة 2 في 5 متر، كاميرا 12 حرف اتش، وقفلنا الجدار الخارجي سندوتش بانل سماكة 7 سنتي ونص. طبعا الداخلي ده هيبقى اسمنت بورد. يا مامون انت وين؟ 6 دقيقة. وبدأنا تركيب الأبلكاش 9 متر أندونيسي. طبعا هنا قفلنا اسمنت خلف التيوب علشان ما في أي حشرة تدخل من الخارج، لأن طبعا المبنى متشطب من الخارج، ولا في سنتي ولا نص سنتي من تحت التيوب بنقفله بالأسمنت بحيث إن ما يدخلش أي شيء من تحت التيوب. وكده انتهينا الحمد لله من عزل فواصل المزراب.
كده الحمد لله انتهينا من العزل المائي بالنسبة للغرفة الأولى. طبعا ركبنا الرسمة داخل الجدار وقفلنا عليها بالأسمنت، وهنا قفلنا الفتحة اللي ما بين الحديد وبين الجدار، وهنعزل نركب فوق العزل المائي ونقفل الطرف هذا من بره. وهنا خلاص انتهينا من تركيب الأبلكاش 9 مللي أندونوسي، وهنبدأ بتركيب العزل المائي داتكو فايبر سماكة 4 مللي ضغط 140. وهنا طبعا مركبنا مزراب خارجي وعزلنا الفواصل بتاعته. كده الحمد لله انتهينا من تأثير اشتغل 10 سم على الجدار بالنسبة للغرفة الأولى. وانتهينا من فرش التيوبات 315 بالجرمين. طبعا هذا بالنسبة للغرفة الأولى. والغرفة الثانية خلصناها بلكاش، والآن هيتم العزل. والآن بيتم اختبار المية من العازل المائي عشان لو في أي تسريبات نقدر نعالجها قبل ما نغطي بالماء. وهذا من الداخل بعد اختبار المية. طبعا لو في أي تسريبات بتبقى على الجدران. طبعا هذه مية الأسمنت اللي احنا ركبناها في الأول قبل ما نركب شريحة العزل الأخيرة. وكده الحمد لله انتهينا من الغرفة الثانية من العازل، وهنبدأ بتركيب الأسمنت على الجدار عشان نقفل على العزل الخشب، وبعدين نركب التيوبات ونختبر المية. وكده الحمد لله انتهينا من فرش التيوبات 315. والآن بيتم اختبار المية من العازل عشان نعالجها قبل ما نركب الكريم. طبعا ضروري جدا تختبر العازل فوق الجدار علشان لو بينزل مية تقدر تعرفه. وكده الحمد لله انتهينا من تقفيل العازل وتركيب التيوبات بالنسبة للغرفة الأخيرة. والآن بيتم تركيب العازل الحراري، عازل حراري كويت 2 بوصة مع جريمة معدني موديل الكوري. وكده الحمد لله انتهينا من تركيب الجرميد، ضل علينا تركيب الزوايا.
وبكده من انتهاء تركيب الزوايا وتقفيل الاسمنت على العازل. والآن بيتم تغسيل الجرميد بالمية. وكده الحمد لله انتهينا من تغسيل العمل. طبعا ما شاء الله الجرميد بيرجع لونه الطبيعي، ما بيبقى عليه غبرة ولا أي أسمنت.